شوفوا الشوكولا ها هو داب، الحبيبات اللي درت. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وبالصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم يحلو الحديث والكلام. من قناة لينا تيوب كنرحب بكم، كنشارك معكم كيكة الموز بدون بيض. نتمنى يعجبكم la vidéo وتوصلوا لأكبر عدد من اللايكات وتشاركوه في مواقع التواصل الاجتماعي مع الأهل والأحباب والأصدقاء حتى يستفيد الجميع. واللي أول مرة كيتعرف على هذه القناة ما عليه غير يفعل الجرس بالضغط على المربع الأحمر s'abonner أو subscribe أو اشتراك في القناة. هكذا سيكون من عائلة لينا تيوب. إلا كنتم موجودين يلا ندوزو للمراحل الفيديو. Let's go. بسم الله على بركة الله. عندي هادو المقادير ديال كيكة الموز بدون بيض. هادو هما المقادير، غادي نديرهم على جنب، خليهم امامي ونبدا نخدامه باش ما نضيعوش الوقت ونطولوا الفيديو. هذه بشرت فيها او برشت فيها واحد قشور الليمون الاخضر او الحامض ورشه ملح. غادي نحط عليهم هاد الموز او البنان. غادي نقشر الموزتين هكا. غادي ندير ليهم هكا. غادي نزيد كأس مع مرش سكر حبيبات او سكر خشن، وغادي اللي بغى يعمرو يعمرو، انا ما عمرتوش لان الموز حلو، الموز ناضج جدا وحلو. غادي نحيد هذه وغادي نستعمل الضراب. الا كان عندكم البنان او الموز ناضج اكثر من هذا اللي عندي يمكن لكم ديروه. انا كان عندي باقي ما نضجش بزاف، ولكن هذا هو اللي عندي. دابا من بعد ما حركت غادي نزيد كأس الا ربع زيت نباتي ونخلط مزيان. من بعد غادي نزيد كأسين دقيق. هاد الكأس راه نفس العبار ديال كأس العنبة، كبيت فيه كأس العنبة. غادي نحرك مزيان وغادي نزيد 3 معالق او ملاعق كاكاو مر. هادو مغربلين من طبيعة الحال، وحتى الدقيق راه منخل او مغربل. والمقياس راه خديته بهاد 3 معالق او ملاعق بهاد الملعقة هادي. غادي نحرك. غادي نزيد نصف كأس دقيق اللي بقى، خميرة الحلويات الكيسين بجوج ها هو. ضروري من نخلهم لان الدقيق راني مغربلاه déjà. خاص تبقى التكتلات باش ما تجمعش ليا في الخليط. ثم نحرك. في الاخير غادي نزيد هاد الشكلاط. الشكلاط قطعته باش يكون بحال الحبيبات، ما عنديش شكلاط حبيبات متوفر دابا، خدمت غير بداكشي اللي متوفر عندي. كان متوفر عندي الشكلاط، انا غادي نديرو على شكل حبيبات. ها هو الخليط ديالي موجود، خاصني نديرو في ال moule. دهنته بالزيت ودرت فيه ورشيته بالدقيق الابيض. دائما كنهزو الفوق بحال هكا. كنكمل هكا. ان هاد ال boule ثقيلة شوية، ماشي بحال شي وحده خفيفة. نزينها باللوز effilé او رقائق اللوز. دابا ما بقى لي غير ندخلها للفران. هذه الكيكه من بعد ما خرجتها من الفران من بعد 40 دقيقة. انا عندي فرن غازي، غادي تشوفوا القوام معايا. غادي نشوفوا القوام ديالها. ها هو كلشي مباشرة معاكم، حتى حاجة ما خبيتها عليكم. هانتوما الاخوان والاخوات، هذا القوام ديالها، ها هي طيبة. شوفوا الشوكولا ها هو داب. هنا انتهى الفيديو، أترككم في رعاية الله وحفظه إلى الفيديو المقبل.